كان عندي القارورة القديمة دي حتى شكلها متهالك جدا. فكرت اعمل منها فكرة بدل مرميها. قسمتها نصين واخدت الجزء اللي تحت وجبت قطعة قماش من ملابس قديمة عندي وظبطتها وكويتها كمان علشان يبقى شكلها كويس ومفرود. وبدأت اغلف بيها القارورة، بس حطيت الشمع على الحرف من فوق بس علشان بعد كده هقلبها بالشكل ده، هشدها لفوق وهدخلها فيها من جوه. وثبت قطعة قماش مدورة كمان في القاعدة من جوه، وبكده ابقى غلفتها كلها من جوه بشكل مرتب ومظبوط جدا. دي القماشة اللي هغلفها بيها من بره. تنيت الاحرف بتاعتها كلها، ظبطتها كده بالشمع علشان لما اجي اشتغل ما يبقاش فيه طلعة كده ولا كده. وبدأت اغلفها بيها وقفلت الجنبين على بعض، واخر خطوة تنيت الجزء ده كده علشان لما اقفل الجنبين على بعض يبقى الشكل برضو كويس معايا ومفيش اي تنسيل ولا فتح. شديت الزيادات كلها على القاعدة بالشكل ده، وثبت قطعة قماش على القاعدة من بره علشان يبقى الغلاف معايا مشدود ومظبوط. هنا بقى كنت بركب لها الايدين. استخدمت خيط المكرمية، عملته ضفيرة. وتقدري تستخدمي قطع من القماش او شرايط من القماش وتعمليها ضفيرة كبديل لخيط المكرمية لو مش متواجد عندك اي نوع من الخيوط. ثبت اليد الاولى واليد التانية هثبتها قصاد اليد دي، ونفس المسافات بالظبط، نراعي ان اليدين يبقوا قصاد بعض والتباعد بين الجزئين يبقى نفس المسافات. تعالوا بقى نعمل الخطوة بتاعة التزيين. عملت قماشة كده مدورة وكشكشتها من النص وربطتها من النص كده بحتة من شريط الستان. ممكن تستخدمي برضو شريط من القماش كبديل لشريط الستان. انا بجيب لك كل البدايل علشان ما تقوليش ما عنديش خامات. بعد ما خلصت الفيونكة هبتدي اثبتها عليها. الفيونكة دي طبعا نفس اللون اللي انا غلفت بيه الغلاف الداخلي علشان اعمل تناسق الوان وما نزودش كده في الالوان، يبقى العمل بتاعي شكله رقيق وبسيط وجميل. ان كل حاجة بسيطة بتبقى حلوة قوي. ثبت الفيونكة، ودي كانت اخر خطوة معانا في الفكرة الجميلة دي. بصوا الفكرة قد ايه بسيطة، بس على فكرة استخداماتها كتير جدا. البيوت مليانة حاجات كتير بتضيع مننا وبتبقى محتاجة تنظيم. البندانات بتاعتك والشرابات بتاعتك وشرابات الأولاد، وخصوصا إن موسم المدارس خلاص على الأبواب، هتستخدميها كتير. وممكن كمان تحتاجي تعملي أكتر من قطعة، لأن هي بجد منظم عملي. مساحته حلوة قوي من جوه، بياخد حاجات كتير، شكله شيك جدا يعني. هيضيف لمسة جمالية عندك وتجديد لأي ركن في بيتك. ممكن تعملي منه كمان جوه الدولاب. جرب الفكرة، ومستنية رأيكم في الكومنتات. زي كل فيديو بنزله كومنتاتكم بجد بتفرحني جدا، وآرائكم باخد بيها وملاحظاتكم. باي باي، واستنوني في الفكرة الجاية.